السلام عليكم ومرحبا بكم في الفيديو ديالي الهجرة لكندا، الخطوات الأولى. مرحبا بكم. صافي خرجوا الأوراق، كلشي داز، كلشي بخير، كلشي زين. المهم طبع عليكم هذاك الفيزا هو المهم، ولكن الخلعة. donc قبل من السفر كاين شي حوايج اللي خصك توجدهم. وجد الوثائق ديالك، COPR، passeport و toutes les preuves اللي كانوا عندكم اللي جمعتي باش دفعتي لل dossier ديالك، جمعهم حطهم في dossier لينو غادي تغرق. وصلتي للمطار، صافي وصلتي للمطار، خصك تدخل دابا للجمارك. غتدخل للجمارك غادي يطلب منك الوراق كلهم اللي دفعتي باش درتي ال dossier ديالك. يعني pourquoi كنقول لكم خاص يكون هذاك ال dossier مجموع عندكم موجود باش الا طلب شي ورقة يكون عندك. donc غادي يسولك على الفيزا، اشنو شحال جاب معاك الفلوس، اش بغيتي دير، فين بغيتي تمشي، واش غادي اش غادي تستعمل. من بعد ملي غادي يشوف ال dossier ديالك كله en règle، غادي يعطيك confirmation de résidence permanente، CRP. هذيك la confirmation مهمة خاصك تخليها، لانه هذيك هي باش كيخليك تقدر تدفع les différents documents. ثانيا ترتيب الاوراق الادارية. ملي غادي يكون تما غادي يعطيك واحد numéro d'assurance sociale، ال NAS. هذاك ال numéro هو باش هو l'identifiant بحال numéro la carte nationale ديالنا. هذاك غادي يعطيك النمرة، ولكن غتصيفط لك la carte من بعد. هذاك هو خصو يكون عندك وما تعطيه حتى واحد، لانه كيتستعمل، ما تعطيش حد، ما تثيقش فيه، لانه هو باش كتدفع الكريدي، هو باش كتخدم، هو شحال من حاجة. donc c'est vraiment بحال ال numéro la carte nationale ديالك تعطيها les autorités. كتخرج لك aussi la carte de résident permanent. هذيك la carte ما كيعطيها لكش هذيك الساعة، كتوصل لك من بعد شهر ولا شهرين selon la province اللي انت فيها، وهذيك هي بحال la pièce d'identité ديالك، تقدر بها زعما تحل ال dossier ديالك، تخدم بها كلشي، ولا الله يحضر سلام وقفتي على البوليس راه كتصرف بحال la carte nationale ديالك. هذيك هي اللي كيعطيوك. Selon la province غتبدا كتعيط للبيرو ديالهم باش يقول لك فين وصل le dossier. لا تعطل au bout de 2 mois، normalement 2 mois كتكون عندك في l'adresse اللي عطيتيهم في الديوان. اقامه المؤقتة normalement ملي كتكون جاي ولا بدا كيكون شي صاحبك، شي العائلة، ولد خالتك، ولد خالت خالتك، ولا شي حاجة بحال هكا. حنا الحمد لله ديما عندنا la famille un peu partout. Donc كتكون عندها غادي يشوف معاك فين تلقى بلاصة، ولا يتكسكس عند واحد الليلة ولا جوج. الا ما كنتيش تقدر دوز على Airbnb ولكن ولا اوتيل، ولكن كري بكري لانه غالي، غالي داكشي شوية غالي. الا جيتي الدقيقة 90 كتكون القضية شوية غالية. تسجيل في التامين الصحي، كل province عندها système médical ديالهم. Donc le plus important ملي توصل تقيد في ال système médical اللي كاين في la province اللي بغيتي تسكن فيها. بحال مثلا كيبيك عندهم la RAMQ، l'Ontario عندهم OHIP، وغادي نخلي في le commentaire les liens ديال كلهم تقيد، لانه كاين اللي كيبدا من النهار الاول عندك accès médical، ولكن d'autres provinces خاصك 3 mois، 1 mois selon la province اللي بغيتي انت سكنتي فيها. تحل حساب بنكي في كندا كاينين 5 les banques principales، غادي تمشي تختار وحده وغادي تمشي ليها، واش قريبه ليك ولا قريبه لشي حد من la famille ديالك كيعرف هذيك la banque مزيانه. غادي تجيب معاك ال passeport ديالك وال NAS، numéro ال NAS ديالك، لانه هو اللي كيخاصهم باش يحلوا le compte bancaire ديال les résidents تاع le pays. غادي normalement qu'ils offrent واحد le package ديال les nouveaux arrivants اللي خاص بهذوك يلاه جاو لكندا. دير carte SIM، carte SIM حنا كلنا كنستعملو التليفون دابا في كل نهار، وخاصك باش تعرف باش تقدر زعما يعيطوا لك في الا قلبتي على خدمة، باش تحطو في ال CV ديالك، باش تهضر مع العائلة وتبقى en contact مع tout le monde. هنا كاينين هنا الشركات اللي معروفين في كندا، ولكن خصك تاكد الشركة اللي خدامه في la province ديالك، حيت ماشي كلشي خدام partout. البحث عن وظيفة، ولا بدا خصك تقلب على خدمة. جيتي انت لكندا بطموحات، جاي باش دير حياة جديدة، donc ولا بدا خاصك خدمة، donc خاصك دير ال CV ديالك. كاينين des sites web خاصين باش يقلبوا لك على، كاين فيهم les postes تلقى فيهم بحال LinkedIn، بحال Jobboom كاين خاص بكندا، Indeed حتى هو. ولكن اللي مزيان en plus de CV ديالك خاصك تشوف l'équivalence ديال les diplômes ديالك، اللي عندك des diplômes دير l'équivalence ديالهم مترجمين. كاينين des agences خاصين بهادشي، ولكن باش كنتي دفعتي ال dossier ديالك déjà درتي les équivalences، خاصك تحطهم في ال CV ديالك باش الناس اللي بغاو زعما ي recrutent يشوفوا شنو عندك comme compétences. الاستقرار في مجتمع جديد، كندا مختلفة بزاف على المغرب، غادي تتلاقى مع ناس مختلفين، غادي تتلاقى مع تقاليد مختلفين، طريقه الحياة مختلفة، donc خاصك تشوف كيفاش تندمج. اللي نقدر نقول لك اسهل حاجة هي تشوف ال quartier اللي جلستي فيه، تضرب دويره، تشوف اشنو كاين، تركب في الطوبيس، تشوف d'autres quartiers اللي سمعتي بهم، تشوف المدارس. بحال مثلا عندك الدراري خصك تشوف اينا. اينا région اللي عندها زعما système d'école اللي مزيان. سول هنا، سول في انترنت. تقدر تشوف aussi système ديال les communautés، حيت تما عندهم بزاف تاع les communautés. تقدر تلقى via فيسبوك ولا via les réseaux sociaux، اي réseaux sociaux تسول، راه كاين اللي يجاوبك. تقدر aussi تقدر تقيد في شي des centres ديال communautaires، هما عندهم بزاف تاع les centres communautaires، كيما بحال مثلا خاص بعيالات، خاص هذا pour المسلمين. تقدر تمشي للجامع، يقدروا يعاونوك باش تمشي لهاد البلاصة ولا تمشي لبلاصه. هو c'est des bons واحد، هو زعما طريقه مزيانه باش تقدر تدخل لكندا، يعني تلقى des repères، تلقى معاهم تهضر، ما تحسش براسك بانه بوحدك في الدنيا. تقدر بحال مثلا باللغه، ولا بحال مثلا ال français ولا l'anglais، donc تقدر بزاف الحوايج اللي يقدروا يعاونوك باش تانتيغرا مزيان في كندا. تعلم l'anglais ولا ال français. يا normalement فاش كتكون عندك dossier d'immigration كيكون عندك واحد ال niveau de l'anglais minimum ولا niveau de français، donc dépendamment la province خصك تعلم la langue locale. وباش نفهموا ال français ديالهم راه ماشي هو ال français ديالنا، راه تلقى غادي خاصك des jours باش تادابتا. ولكن مزيان الا عندك شوية الوقت، كاينين des écoles gratuites مع via la bibliothèque ولا via les associations، ولا تقيد في une école باش تعلم اللغة اللي كتكلم بها في la communauté ديالك، باش هكاك تقدر تانتيغرا facilement. بحال مثلا مشيتي une région anglophone، مزيان تقاد l'anglais ديالك، وعندهم des systèmes، des associations communautaires اللي تيعاونوا في هذه القضية. اللي نقدر نزيد، تاكد في selon la province اللي انت فيها بانه عندك toute la documentation. normalement عندهم كلشي في les sites web ديالهم بال français وب l'anglais، فاش ما انت مرتاح يقدروا يعاونوك فيه. و en plus كاينين بزاف تاع هادو les forums اللي خاصين ب les immigrants selon leur pays d'origine، donc مزيان تقدر تشوف هادوك شي باش يعاونوك، باش نسيتي شي اوراق ولا عندك شي date اللي خصك تاكد بانه ما زقلتيهاش. donc مزيان تبقى واقف على الاوراق ديالك تانستالا مزيان، ودوز عندك 6 شهور الاولين عاد تقول الحمد لله راني مقاد. merci beaucoup، شكرا بزاف بانه تبعتوا هاد la vidéo. الى عجبتكم likez، subscribe، و الى عندكم des questions ولا شي حوايج اخرين على l'installation كندا ولا شي اسئله، كتبوهم ليا في ال commentaire، انا غادي نحاول نجاوب du maximum. ولكن كما قلت كاين بزاف les forums، وغادي نحاول ندير d'autres vidéos على les différents systèmes اللي كاينين في كندا ولا différence على المغرب. merci beaucoup، شكرا.